سلام الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. اليوم غادي نمشي لكازانوفا، غنضرب واحد الدويره باش نقلب على شي كوكوط، حقاش كوكوط ديالي ولات كتحرق ليا. المهم اجيو معايا تشوفوا هاد الدويره الخفيفة اللي غندير ونوريكم الكوكوط اللي خديت. هاد البنات هاد كازانوفا بصراحة زوينة، انا déjà واخده من عندهم شحال من حاجة، عندهم la qualité، واخا عندهم الغلا شوية، ولكن كتلقاي بعض المرات ال promotion. كناخذ انا بصراحة في البرومو. هاد الكوكوط اللي كانت هنا البنات هي اللي خديت انا، كانت دايرة 109 الاورو، حسبوها ليا ب 59 اورو. بصراحة زوينة، شوفوا البنات كيفاش دايرة، محيدقه، عجبتني احسن من دوك الكبارات. انا صراحة حقاش حنا غير 4 في الدار، هادي بركة عمرت لي عيني. صافي البنات انا غادي نديها للدار ان شاء الله، وفاش غادي نحلها في الدار غادي نوريكم كيفاش دايرة. صافي البنات هنا رجعنا للدار، هانتوما شوفوها البنات كيفاش دايرة، ديال 4 اطرو، زوينة. شفتوها كيفاش دايرة؟ عرفتي البنات شحال ثقيلة، ولكن راه فنه، عرفتي بالطريقة باش كتسد واعرة، عجباتني. ما كتخافيش الا مثلا من دوك الكوكوطات اللي كيتفرقعوا ولا شي حاجة، هذه ما تخافيش منها زعما. شوفوا كيفاش دايرة، شفتوها فيها غير ديك اللعيبة، كتنزليها بحال هكذا وتعاودي ترجعيها كتحل، وكتسد فيها هاد البليصه، هاد اللعيبة ديال مثلا الا كانت عندك الخضرة كديريها في الواحد على هاد الشكل، كنتي دايرة الدجاج ولا اللحم كديريها في الجوج. صافي شوفوا البنات كيفاش كتسد زويونه، شفتوا كيفاش دايرة وثقيله و qualité زعما غزاله، زعما كازانوفا في الصراحة فنه والله. المهم فاش غنطيب فيها غادي نجربها وغادي نرد عليكم الاخبار. هاي البنات طابت، انا غادي نحل قدامكم باش تشوفوا الدجاجة كيفاش طابت. الصراحة والله ما كتحرك، زوينة عجباتني. الدجاجة راه مسكينه تفرشخات طابت مزيان والله العظيم. المهم زوينة، انا عجبتني بعدا la qualité تاع الكوكوط، اللي بغى ياخذها غير يمشي ياخذها، صراحة زوينة. نتمنى البنات تكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وما تنسونيش من اللايكات، واشتركوا في القناة الا عجبكم داكشي اللي كنحط. يلا السلام عليكم وبصحتكم.